السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة مطبخ التوأم مريم وسهام. اليوم راح نقدم لكم بسبوسة لستة أشخاص. عندنا لافاني، عندنا نص كاس سكر عادي، نص كاس زيت، نص كاس حليب، نص كاس دقيق، وربع كاس فرينة، رشة ملح، زوج بيضات وخميرة. نبداو على بركة الله. نفقسوا البيض تاعنا، نلوحو السكر، نطلعوه بالباكور، نضيفو شويه فاني، خميره تاع الكاطو، ورشه ملح. نخلطو كلش مع بعضاه. هنايا ندهن البلاطو تاعي بعد ما دهنته بالزبده ودرت له شويه فرينه. نفرغ الخليط تاعي، نفرغ الخليط تاعي ونلوحو يطيب. نحط عجينه البسبوسه تاعنا في الطيب في الكويزينيير ونخليوها. هنايا بعد ما طابت البسبوسه تاعي نلوحو لها الشربات، تكون البسبوسه تاعنا سخونه والشربات بارده او العكس، ونخليوها حتى تشرب الشربات. ضروري جدا تكون حاجه بارده وحاجه سخونه باش ما تعجنش. لازم حاجه اللي تكون سخونه والاخرى بارده ولا العكس. نخليوها حتى تشرب. هنا كما راكم تلاحظوا هي تشرب لي في الشربات. نقسم البسبوسه تاعي، هنايا شربت الشربات كما راكم تلاحظوا. نقسمها، درت لكم كميه قليله لستة اشخاص او 8، خير من نديرو بزاف ويقعدوا. نزينوها بنوات كوكو حسب الذوق، كل واحد يزين كيما يحب. تقدروا تخليوها هكا نديروا لها والو. كيما راكم تلاحظوا ها هي البسبوسه تاعنا. كيما تلاحظوا ان شاء الله تعجبكم.
وصفتي تاع اليوم. اللي عجبتها طريقتي وما عليها غير دير جيم للفيديو، ولمزيد من الوصفات ديروا متابعة لقناتي واضغطوا على الجرس باش يوصلكم ديما الجديد تاعي. سلام، مع وصفة جديدة إن شاء الله.